Dans cette vidéo, on va parler autour d'une source de lumière, soit monochromatique, soit bichromatique, soit polychromatique, soit une lumière blanche. Vous avez différentes sources lumineuses. On commence par la source monochromatique. يعني بمعنى انه انا بدي اميز بين استعمال سورس مونوكروماتيك او استعمال سورس بوليكروماتيك او سورس دو لوميير بلانش. شو الفرق يعني؟ هلا السورس دو لوميير مونوكروماتيك معناتها ايمي des radiations, c'est-à-dire des radiations lumineuses de longueur d'onde identique. يعني كل الرادياسيون عم تعطيهم السورس نفس اللونجeur d'onde. Voici par exemple ici la longueur d'onde est 411 nanomètres. طبعا هيدي بالسبكتر فيزيبل، طبعا بنشوفها نحن شايفينها هون. فهيدي سورس مونوكروماتيك، اللونجeur d'onde لا رادياسيون ايميز هي 411 نانومتر. فيني استعمل سورس ثانيه بلونجeur d'onde ديفيرونت وبتدلها مونوكروماتيك. انتبهوا، مثلا هذا اللون هيدا اللي مايل للاخضر للجرين، في عندي هون لوندا 557 نانومتر. كمان مونوكروماتيك هيدي، يعني كل الرادياسيون ايميز بار لا سورس عندهم نفس اللونجeur دوند. كمان فيني استعمل اذا بدي الروج هون، انتبهوا لونجeur دوند 744 نانومتر، كمان هيدي سورس مونوكروماتيك. ملاحظين؟ هيدي سورس مونوكروماتيك. اما اذا انا بستعمل سورس مثلا دو لوميير بلانش، ولا لوميير بلانش يعني كل الالوان، هيدا مثلا اذا كانت الشمس، مثلا الشمس بتعطيني كل الالوان. اذا هون انتبهوا، هون هذا مبين عليه بلانش بس هو كومبوزي دو توت سي كولور. فواسي لي كولور، من الروج عندي هون للفيوليت. يعني عندك من اللونجeur دوند 800 نانومتر لل 400 نانومتر. لاحظين؟ هذا بريزم، البريزم هذا بيساعدني على انه اعمل ديكومبوزيسيون لللوميير. فاللوميير ايميز بار اون سورس بقدر اعمل لها ديكومبوزيسيون لاكتشف انه مركبه من الالوان الاساسيه. اما اذا استعملت سورس مونوكروماتيك، فوالا هيدي رادياسيون مونوكروماتيك، البريزم بيورجيني انه ما عندي الا لونجeur دوند وحده. هذا اذا الهدف من الفيديو. طيب اذا كان السورس منا لوميير بلانش بس ولا مونوكروماتيك، مثلا ممكن تعطي 2 كولور او 3 كولور. مثلا اذا اخذنا لومب ا فابور دو صوديوم او لومب ا فابور دو ميركور، مثلا بتميز عندي لومب ا فابور دو ميركور. هيدي اللامب بتعطيني، ليكم انتبهوا، في كذا لون. هون موجودين عندي، هون مبينين عندي على السبيكتر 1 2 3 4 5 6. هول اللونجeur دوند يمكن كمان هذا مؤلف من كذا لونجeur دوند هون كمان، بس مش كل السبيكتر فيزيبل. اذا هيدي بنسميها سورس بوليكروماتيك، مش بلانش، بوليكروماتيك ولا مونوكروماتيك. مفهوم؟ هذا اذا الفيديو هدفه انه ديستينغي انتر سورس مونوكروماتيك اي سورس بوليكروماتيك. وسورس دو لوميير بلانش اللي هي بتعطيني كل الكولور، ما في عندي مانك، يعني نقص ولا برادياسيون من السبيكتر فيزيبل دو لا لوميير.